التلخيص نتاع 100 سنة سينما، ما ظهرتش دره par exemple، رغم اللي هي تتكرم في المهرجان هذايا، حتى plan لا. Donc ما فماش تناسق ما بين مثلا تقول باش نكرموا الدرة وفلان وكل، على الاقل الناس هذوما عملوا شوية افلام ممكن نشوفوا. طبعا في الفيلم تاع المهرجان نوريوه يعني لقطة هكا متعدين هازين الوقيده ولا هبطوا من كرهبه ولا حاجة. ثانيا je trouve que c'est un peu trop recherché، هذه جايزة نتاع ابداع خارج الوطن.